السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بأحوال جيدة. الوصفة ديال اليوم غتكون عبارة عن كيش بواحد الحشوة اللي جد اقتصادية. نبداو بمقادير ديال العجين على بركة الله. عندي 300 غرام من الدقيق الأبيض أي الدقيق الممتاز، عندي 100 غرام من الزبدة، 2 ملاعق زيت نباتية، بيضة واحدة، 2 ملاعق ولا 3 الملاعق ديال ديال الماء اللي يكون بارد، معلقه كبيره ديال المطارد او الخردل، معلقه كبيره ديال السكر سنيده، نص كيس من خميره الحلويات، والملح حسب الذوق. نبداو على بركه الله. غناخدو قبيصه ديال الملح كيبقى دائما على حسب الذوق. كنضيفو عليه 100 غرام ديال الزبده وكنبداو نرملو ملي غادي نحسو بالعجين ديالنا ترمل. هنا غادي نضيفو باقي المكونات. كيف كتلاحظوا هنايا الخليط ديالي ها هو ترمل مع الزبده ديالي. هنا غادي نضيف ملعقتان من الزيت النباتيه، 1 2 وكنخلط. غنضيف ملعقه من لاموطارد او الخردل، هذا كيبقى اختياري، بغيتو تضيفوه بغيتو ما تضيفوش. ملعقه كبيره من السكر سنيده، خميره الحلويات، وكنجمع الكل. كنحاول انني ندمج الكل مع بعض وها باش كنجمع بهذيك البيضه. بالنسبه للماء هنا نقدروا نحتاجوا الماء، نقدروا ما نحتاجوش. احنا غادي نشوفوا واش غادي ممكن نحتاجوا الماء ولا لا، على حسب الحجم ديال البيض ديالنا. هنا بعد ما جمعت كاع الخليط ديالي، هنا غنضيف هذيك البيضه وغادي نجمع دائما غير باطراف الاصابع. وكنجمع كيف قلت لكم الماء غادي نحتاجوه الا ما جمعتش لينا البيضه العجين ديالنا صافي. وكنستمر على هذه الطريقه وحنا كنجمع. هنا غادي نضيف ملعقه ماء فقط، يعني ما تبالغوش في الماء. هانتوما كيف لاحظتوا، واحده فقط. كيف كتلاحظوا انا ضفت ملعقه ماء فقط واحده، هي اللي ضفت، ما زدتش عليها. دابا غادي نديروا العجين ديالنا في بلاستيك وغندخلوه للثلاجه بما وجدنا الحشوه ديالنا. كيف كتلاحظوا بالنسبه للحشو عندي هنايا بصله كبيره اللي شلطتها، وعندي فلفله وحده خضراء، ممكن تستعملوا الوان اللي عندكم متوفر، انا استعملت وحده فقط اللي حتى هي شلطتها. وعندي هنايا 250 غرام ديال اللحم مفروم اي الكفته، قليل من الفلفل الاسود والقليل من الملح وزيت الزيتون، يعني حشو اللي جد اقتصادي واللي في متناول الجميع. نبداو على بركه الله. في مقلاة كندير شويه ديال زيت الزيتون وكنضيف هذيك البصله اللي شلط، وكنخلي نزيد عليهم قليل من الملحه والفلفل الاسود، وكنخليو البصله ديالنا تشلط. من بعد ملي كتشلط لينا البصله ديالنا كنضيفوا عليها الفلفله اللي حتى هي شلطناها، وكنخليو الخليط ديالنا يطيب، ونتلاقاو باش نكملوا باقي المراحل. بعد ما تحرك ليا البصله ديالي مباشره كنضيفوا عليها هذيك الفلفله اللي حتى هي شلط، ودائما كنزيد شويه الفلفل الاسود وشويه ديال الملح.
نخلط الكل مع بعض ونخليوه يتشحر. وهنا غادي نضيفو الكفته ديالنا اللي غادي نضيفو لها التوابل ديالها. الوغ غادي نضيفو لها الفلفل الاحمر والكمون، شويه الفلفل الاسود وقليل من الملح فقط صافي. ونخليو كلشي يتشحر مع بعضياتو. وهاد الحشوه ديالنا غادي تكون جاهزه ان شاء الله. وغندوزو باش نوجدو لاباغي كيش. فوالا بعد ما تشحرات ليا البصله مع الفلفله، هنا كنضيفو الكفته ديالنا وكنضيفو التوابل اللي ديجا ذكرت لكم، ما بين الفلفل الاحمر والكمون، شويه الفلفل الاسود والقليل من الملح. فوالا وكنحاول نخلط الكل مع بعض. انا بصراحه في الاول كنت غادي ندير دي ميني كيش، ولكن لضيق الوقت غادي ندير كيش كبير، يعني كيش واحد. فوالا نخليو الحشوه ديالنا طيب ونطلقوا باش نكملوا باقي المراحل. الوغ هنا بعد ما طاب ليا الحشو ديالي كنخليوه على جنب يبرد، وغندوزو باش نصايبو لاباغاي اكيش. كيف كتلاحظوا هنايا عندي في مقادير ديال لاباغاي اكيش عندي بيضتان، عندي كاس من الكريمه الخاصه بالطبخ. ممكن هنايا تستعملوا دانون اللي مسوس، انا كنفضل انني نستعمل الكريمه. عندي هنايا واحد 100 غرام ديال الجبن اللي مبشور، نص كيس من خميره الحلويات اللي بقى لينا من العجين، قليل من الفلفل الاسود، القليل من الملح، وجوج معالق كبارين من النشا. نبداو على بركه الله. الوغ كناخدو جوج البيضات اللي كنضيفو عليهم قليل من الملح، ودائما كنقول الملح يبقى على حسب الذوق، فلفل اسود، خميره الحلويات، و لا كريم ديالنا. وكيف قلت لكم لا كريم ممكن تعوضوها دانون اللي طبيعي. كنخلطوا الكل طريقه اللي جيت بسيطه واللي جيت سهله. وهنا غنضيف هذاك الجبن المبشور وكنخلط، وكنضيف عليهم هذوك جوج ملاعق من النشا. عفوا صافي. هنا بعد ما العجين ديالي وجد ليا، واجده ليا الحشوه لاباغي كيش كلشي واجد، دابا غادي ندوزو نجبدو المول ديالنا باش نصايبو لو كيش. في هذا الاثناء شعلوا الفران ديالكم على درجه حراره 180 من الاسفل ومن الاعلى، يسخن بما وجدنا باقي المراحل. هنا خديت شويه ديال النشا باش انني نطلق العجين ديالي اللي كنحاول انني نصبو على سطح العمل، وكنطلق بالطريقه اللي كلشي كيعرفها. كناخذ اللف ديالي وكنت نسرح في العجين، ودائما كنستعين بالنشا باش الخليط ديالي باش العجين عفوا ما يلصقش ليا. ما ديوش عليا راني صايمه واخا حنا كاملين صايمين. مي المهم كنرشفو عاوتاني بالنشا وكنحاول نقلب العجين وكنستمروا. كيف قلت لكم في الاول انا كنت غندير دي ميني كيش، ولكن للاسف لضيق الوقت غادي ندير ان سول كيش اللي كبير، وما بجوجهم في كلتا الحالتين كيجيو بنان. فوالا كنطلق العجين ديالي. وكيف درنا لا طاغط ديالنا اخر مره، كيف كنقول لكم دائما العجين يكون ديجا هنايا واحد 2 سنتيمتر اللي زايده، يعني نفس الطريقه اللي خدمنا بها لا طاغط ديالنا ديال اللوز. فوالا هنا بعد ما طلقت العجين ديالي كنجيب واحد المول اللي غادي ديروا فيه الكيش ديالكم، وكتحاولوا تقادوا وتبسطوا العجين. فوالا كيف قلت لكم نفس الطريقه اللي خدمت بها لا طاغط هي اللي كتخدموا بها الكيش ديالكم، سواء في لي ميني كيش، يعني سواء في هاد لي مول اللي صغار
سواء في هادو، يعني نفس الطريقه كتبقى ما كتغيرش. فوالا نستمر على هاد الطريقه ونقاد الجوانب. صافي هنا كنجي عاوتاني بنفس الطريقه وكنحيد هذوك السوائل. هذيك العجين اللي شاطت بيان سور ما كتلوحوهاش حتى حاجه ما كطيح، كيف كنقول لكم تقدروا ديروا بها دي ميني كيش وحده ولا جوج، المهم انها ما تطيحش. فوالا ودابا غادي نبدا نعمر في الكيش ديالي. الوغ كنصبو الخليط هو الاول. فوالا وما تنساوش انكم تقبوا العجين ديالكم فوغشيط. كنصبوا الخليط ديالنا، كنحاولوا اننا نوسعوه على الكيش. صافي بعد ما وزعت الحشو ديالي هنا غنجيب لاباغاي كيش ديالي اللي غنحاول انني نخلطها ونصبها على الخليط بشكل يكون متوازي. هنا ممكن تزيدوا شرائح ديال الزيتون، ممكن تزيدوا لادان، تزيدوا اللي بغيتو تزيدوا زعما لادان فومي، كنهضرش على. صافي كنحاول نوزع وكندخلو الفران لمده ديال 15 حتى ل 20 دقيقه ونطلقوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الكيش ديالنا. كيف كتلاحظوا كان هذا هو الكيش ديالنا بعد ما خرجته من الفران. ما كياخذش معكم بزاف ديال الوقت وحتى من العجين صدقوني كيجي لذيذ بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم ونكون ما ثقلتش لكم على قلوبكم. كيف كنقول لكم دائما ما تبخلوش على اختكم بلي لايك وبالاشتراك في القناه هكذا باش يوصلكم كل جديد. تقبل الله منا ومنكم صيامكم وخليتكم على خير. شكرا على الثقه ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.